عسلامة واهلا وسهلا بالناس الكل. اليوم جبت لكم دبارة بنينة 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 بالحق باش تقعدوا ترحموا لي على والدي عليها. مسفوف بالكريمة، هو plat traditionnel تونسي معروف بطبق الشيخ داود في تونس، كان يودوا به البيت قبل يعملوه طبقة بطبقة، طاق مسفوف وطاق كريمة، حاجة ولا أروع. صدقوني جربوا ال recette وتبعوا les détails الكل، ساهل ماهل يشبع، تعدي نهار كامل ما تلوش على الماكلة الجملة. اول حاجة خذينا الكسكسي نتاع المسفوف، انا خذيت شوية نتاع 100 غرام لهنا، تنجم تعمل حتى كسكسي رقيق يبدا عادي. خذينا عرايف قرفه، انا باش نحطه في الماء اللي يغلي فيه الماء نتاع المقفول باش يطلع ريحه القرفه. اللي ما يحبش ينجم يحط شوش ورد، ينجم يحط شاي، شوية زيت زيتونه باش نبسو بيه المسفوف نتاعنا. خذيت الزيت بسسنا المسفوف بالطريقة هذيا لين يتبسس الكل، وبعد باش نحطوا شوية ماء سخون ونخلطوه بالباهي ونخليوه يرتاح لين يشرب الماء. بعد ما ارتاح وشرب الماء نتاعو نحطوه يفور في الكسكاس نتاعنا، وما ننساوش نحطوا عود القرفه في وسط الماء، تطلع كالريحه نتاع القرفه الكل فيه، ما نحكي لكمش على الريحة. هبطنا الكسكسي نتاعنا في النص تفويره، خليناه يرتاح شوية، حليناه ومرقت له لهنا بالماء اللي طيب فيه عرف القرفه. انا نحب القوم تاع القرفه، اللي ما يحبش ينجم ما يحط حتى شيء، ونخليه يشرب شوية الماء ورجعوه يفور. بعد ما يطيب نهبطوه و direct نحط 20 غرام، حكاية 20 25 غرام زبدة وهو سخونة كيكة تو تذوب بطبيعتها. نحطو فيه مقدار مغرفه يمكن نتاع ماكله زهر ولا عطرشيه، ولا تنجم تحط حتى ماء ورد كيما تحب. قصينا شوية دقله كيما هكايا، خلطتها معاه، حطيت له 3 مغارف تاع ماكله سكر، حركته بالباهي بالباهي ونخليها على جنب ونتعدى نطيبوا الكريمة العربي نتاعنا. لهنا خذيت نص ايتر حليب 500 مليلتر، ذا بين ندفيه شوية هكا باش تسهل طريقه التخليط. 4 مغارف نتاع ماكله سكر، 4 مغارف نتاع ماكله نشا، باش ناخذ اصفر نتاع عظمه، مش باش ناخذ العظمة كاملة، juste الاصفر هكا هاو. زدت معاهم 10 غرامات سكر vanillé، وفي الاخر باش نكهوه بالزهر بالعطرشيه كيما عملت الكسكسي كيما تعمل الكريمة. حطينا كل شيء مع بعضه، اسهل طريقه، ما نقعدوش لا نسخنوا الحليب نحط فوق هذا لا حتى شيء، كل شيء حطيته فوق بعضه. خلطت، تنجموا تصفيوه بعد ما تخلطوه الكل، sinon طيب فوق الغاز لين تشد روحها الكريمة نتاعنا. وهكا الكريمة حاضره، حضرنا الكيسان باش نزينوا بيها. واخر حاجة حطيت مغيرفه نتاع الزهر، وخذيت شوية فاكهة مهروشه، انا هنا خذيت شوية pistache noisettes ولوز، تنجموا تاخذوا اللي تحبوا وتنجموا زيد تعملوه من غير fruits secs جملة. نعملوا المونتاج نتاعنا، حطيت شوية المسفوف من اللوطه اللي بالدقله، صبينا فوقها الكريمة نتاعنا، فرشناها بالباهي باش يظهر الطاق، خاطر هي المنظر ياسر ياسر عنده دور كبير في الحطان نتاع الكيسان. حطينا الكريمة، من بعد الكريمة حطيت طاق ال fruits secs المهروش، ومن بعد زدت حطيت المسفوف، وحطيت اخر حاجة الكريمة، وزيناها هكا من فوق. وكل قدير وقدره، تزين باللي تحب، تنجم تزين بالدقله من غير fruits secs. حاجة تعمل 66 كيف، صدقوني جربوا ال recette وبنا بنا بنا. احسن حاجة في ال recette هذه انك تاكلوا في وقت السحور، تقعد نهار كامل شبعان، يقنعك ما تحسش بالجوع جملة. تنسيش ال condensité تاع الكريمة نتاع المسفوف نتاع ال fruits secs، الكل مع بعضهم يخليوك تشبع ما تحسش بالجوع نهار كامل. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette، ما تنسيوش تبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم، خليوا القناة اليوتيوب نتاعي تكبر اكثر، وتشجعوني انتم بجاماتكم وكومنتاراتكم، وصحة وبالشفاء اللي يجربها.